اهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات جلوري اوف انشنت ايجيبت. راجعين بيكم النهاردة لمنطقة اهرامات الجيزة. كلنا عارفين الاهرامات انجاز كبير بناه المصريين لتخليد اسمهم في صفحات التاريخ. انجاز اقل ما يقال عنه انه كان اعلى بناء في العالم لمدة تجاوزت 4000 سنة. انجاز اتعمل بالدماغ العبقرية اللي اتولدت من رحم الاسرة الرابعة اللي بدأها الملك سنفرو صاحب اهرامات دهشور. كلامنا النهاردة عن الإعجاز الهندسي اللي نفذه المهندس عنخ ابن الملك سنفرو وأخو الملك خوفو، واللي كان من نفس العيلة العبقرية اللي خرج منها حمقيون مهندس هرم الملك خوفو ابن نفرماعت اللي بنى أهرامات دهشور، يعني عبقري وابن عبقري. رحلتنا هتكون للمجموعة الهرمية للملك خفرع رابع ملوك الأسرة الرابعة وصاحب التمثال المشهور في المتحف المصري، واللي اتقال عنه إنه تاني أجمل قطعة نحتية في التاريخ. الملك خفرع اللي كان طموح جدا وقدر انه يلم شمل اسرته بعد صراع مع اخواته على الحكم، واتجوز واحدة اسمها خعمر نبتي، واللي خلف منها منكا ورع صاحب الهرم الثالث اللي للأسف محدش بيروحه. واخيرا وليس اخرا بنى هرم جنب هرم ابوه في الجيزة وسماه ور خفرع بمعنى خفرع العظيم. اتكلمنا قبل كده في حلقة هرم الملك خوفو عن ماهية المجموعة الهرمية، وقلنا انها العناصر المعمارية اللي بتكمل وظيفة الهرم كمقبرة ملكية. الميزة بقى في مجموعة الملك خفرع الهرمية واللي بتخليها متفردة عن اي مجموعة تانية هو انها اكمل مجموعة هرمية معروفة لغاية دلوقتي، كمان اكتر مجموعة فيها عناصر معمارية ملحقة بالهرم. عندك مثلا هرم الزوجة والهرم الوهمي، وده هرم صغير بيتبنى جنوب الهرم الرئيسي. بالإضافة لسور المجموعة، معبد الخدمة اليومية والطريق الصاعد اللي لسه قادرين يقفوا قصاد العوامل الجوية، معبد الوادي اللي محتفظ بحالته زي ما هو لدرجة إننا كباحثين بنعتبره واحد من النماذج المعمارية لبناء المعابد في عصر بناء الأهرام. المينا اللي موجود قدام المعبد زي ما يكون لسه شغال لحد دلوقتي. كل دي حاجات تخلينا نقول إن الهرم ومجموعته كانوا فعلا اسم على مسمى، خفرع العظيم. لكن مش بس دي الأسباب اللي تخليه عظيم، لا، في أسباب فنية تانية تخلينا نبص للهرم كإنجاز حقيقي. لما بدأ بناء الهرم واجه العمال مشكلة كبيرة، موقع البناء كان منحدر جامد، فاضطر العمال انهم يساووا أرضية البناء الأول، يعني تعب ما بعده تعب، لكنهم بعبقريتهم خلوا الموضوع ده لصالحهم، فبقوا يقطعوا الصخور من الجزء العالي ويحطوا في الجزء المنحدر من غير ما يحتاجوا ولا طريق صاعد ولا أي حاجة. أنا بس بجيب الصخور من شمال الهرم مباشرة إلى شرق وجنوب الهرم، ولحد دلوقتي اللي يروح الهرم يقدر يشوف بقايا قطع في الصخر موجودة في شمال الهرم، وجنبها جزء من الهضبة أعلى منه ب5 متر معمول حاليا طريق يكمل لحد هرم منكورة. هرم خفرع كان في الأصل أقل في الارتفاع من هرم أبوه خوفو، لكن اللي يشوف الأهرامات من بعيد يلاقي هرم خفرع هو اللي أعلى. إيه ده؟ طب ليه؟ ببساطة لأن هرم خفرع مبني على مكان في الهضبة أعلى من المكان اللي مبني فيه هرم خوفو. كمان قمة هرم خوفو مش موجودة وكان ارتفاعها حوالي 6 متر، فبالتالي لازم أشوف هرم خفرع أعلى من هرم أبوه. الهرم ككل كان مصنوع من الحجر الجيري، كمان له مدخلين، واحد في مستوى قاعدة الهرم والتاني أعلى منه ب11 متر سقفه من الجرانيت، واللي اكتشفه العالم بلزوني سنة 1818 وسجل اسمه في غرفة الدفن. الميزة المهمة في هرم الملك خفرع هي إنه الهرم الوحيد في أهرامات الجيزة ويمكن أهرامات مصر كلها اللي محتفظ بمساحة كبيرة من الكساء الجيري الأبيض وصل ارتفاعها ما بين حوالي 30 ل 40 متر.
أما عن غرفة الدفن فهي عند مستوى قاعدة الهرم تقريبا، وفي الغرفة دي لقى بلزوني تابوت الملك خفرع من الجرانيت، لكن للأسف الجثة اتسرقت ولقى غطا التابوت مرمي على الأرض. في جنوب الهرم الرئيسي بنلاقي هرم صغير جدا قلنا من شوية إن اسمه الهرم الوهمي، وبناء الهرم ده كان إشارة لسيطرة الملك على الجنوب زي ما هو مسيطر على الشمال، تطبيقا لفكرة الازدواجية اللي كان مولع بها المصري القديم. بس طبعا الهرم ده غير مخصص للدفن. لما نتجه ناحية الشرق هنلاقي معبد الخدمة اليومية اللي كان بتقام فيه طقوس حرق البخور على روح الملك وغيرها من طقوس الجنازة. بعدها بنخرج من المعبد وبنمشي في الطريق الصاعد اللي بيوصلنا لمعبد الوادي، واحد من أفضل المعابد اللي محافظة على التماسك المعماري بتاعها بفضل نظام البناء المستخدم فيه. معبد الوادي ده هو المعبد اللي بيستقبل جثة الملك أول ما بتتنقل بالمركب من شرق النيل لغربه. بيوصل الموكب للمينا اللي قدام المعبد، بعدها بيدخلوا المعبد عشان تبدأ عملية تحنيط جثة الملك، وبعد حوالي من 40 ل 70 يوم بتدخل جثة الملك الهرم علشان تبدأ رحلة سفر الملك للعالم الآخر عشان ينضم لمجموعة النجوم الشمالية. الملك خفرع كان واحد من عظماء ملوك الدولة القديمة، مشى على خطى أبوه وجده وبنى واحد من أعظم المنشآت اللي اتبنت في التاريخ. لكن الأهم من ده كله هو إننا نبص على الكواليس، نعيش الأحداث اللي الناس في الفترة دي مروا بيها، ونعرف الدوافع الفكرية اللي تخليهم يبنوا العظمة دي. ما تنسوش تعملوا لايك للحلقة وسبسكرايب للقناة وتشاركوا الحلقة دي مع أصحابكم، وتستنونا في الحلقات الجديدة.